بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أهلا بكم يا جماعة في قناة عالم الزراعة، معاكم مهندس أحمد السعيد. النهاردة يا جماعة هنتكلم عن ملوحة التربة وإزاي تعالج ملوحة التربة بشكل نهائي وتوفر على نفسك يا جماعة مئات الألوف فعلا، خصوصا الناس اللي بتزرع مساحات كبيرة وبتضطر إنها تشتري طوارد ملوحة أو مصحات ملوحة اللي موجودة في السوق، واللي بقت النهاردة بأرقام خيالية وبمبالغ عالية جدا، يصعب على ناس كتير جدا إنها تشتريها او تستخدمها. الموضوع سهل جدا يا جماعه وبسيط، واحنا استخدمناه قبل كده في معظم برامج التسميد اللي احنا شرحناها لمعظم الحاصلات الزراعيه واللي اتكلمنا فيها. ملوحة التربة يا جماعة من أخطر العوامل البيئية اللي بتؤثر على الحاصلات الزراعية وبتؤثر على الإنتاج بشكل عام. مش كمان كده، مش بتأثر على النباتات بس يا جماعة، ده بتأثر على التربة وبتأثر على خصائص التربة الفيزيائية أو الكيميائية، وبتبدأ مع ازدياد الملوحة في التربة تؤدي إلى تآكل التربة وتهالكها، وبتبدأ التربة بعد كده تبقى غير صالحة للزراعة بشكل نهائي. طيب، ملوحة التربة يا جماعة بتبدأ تزداد في المناطق الجافة وذات درجة الحرارة المرتفعة، يعني المناطق اللي درجه الحراره فيها شديده واللي بيقل فيها مثلا سقوط الامطار، او بيبقى مياه الري فيها قليله، او انك انت مش بتعرف تروي، او مفيش مصادر الري متوفره بشكل منتظم. دي يا جماعه المناطق بتبقى اكثر عرضه لارتفاع ملوحه التربه فيها. طيب، ملوحه التربه يا جماعه في عندنا بعض الايونات، او ايه هي الايونات المسؤوله عن ملوحه التربه؟ عندك البوتاسيوم، عندك الكالسيوم، عندك الكلور، عندك المغنيسيوم، وعندك الصوديوم يا جماعه، وده العنصر السائد عندنا، او اللي هو يعتبر الاخطر واللي بيعمل لي مشاكل كبيره، هو عنصر او ايون الصوديوم اللي موجود عندنا، اللي بيعمل مشاكل كبيره جدا في التربه. ولما بيبدا يزداد عنصر الصوديوم في بعض الاراضي يطلق عليها الاراضي الصوديوميه، وده يا جماعه بيصعب فيها الزراعه، او بتبقى صعبه جدا انك تزرع في الارض دي، او انك انت تعدل من ملوحتها او تصحح من ملوحه التربه اللي موجوده دي، بيبقى صعب شويه. طيب، الحل ايه يا جماعه في الكلام ده، او في ملوحه التربه اللي موجوده عندي، خصوصا لو انا عندي نباتات مزروعه في الحقل فعلا؟ احل الموضوع ده ازاي، او اعرف ازاي ان انا عندي ملوحه في التربه زايده في التربه؟ بتلاقي النبات اللي موجود عندك يا جماعه، بتلاقي حواف الاوراق اللي موجوده عندك تبدا تحترق، يبقى احتراق حواف الاوراق. كمان النباتات اللي عندك يا جماعه بتبقى متقزمه، تقزم النباتات الموجوده في الحقل، والاوراق اللي عندك بيبقى حجمها صغير ولونها اخضر داكن. دي من العوامل او من الاعراض اللي بتبين لك اذا كان عندك ملوحه في التربه ولا لا. كمان بتلاقي عندك ذبول عام في النباتات. ليه يا جماعه ذبول عام في النباتات؟ لان انت عندك المنطقه بتاعت الجذور بدات تزداد فيها الملوحه، وتمنع الجدر ان هو يقوم بالوظيفه الاساسيه بتاعته، هو امتصاص المياه والعناصر الغذائيه اللي موجوده عندك في التربه، ويبدا النبات يذبل ويموت بشكل نهائي. طيب، الحل ايه يا جماعه في الموضوع ده؟ الاساس عندي يا جماعه زي ما قلنا هو عنصر الصوديوم، وده العنصر السائد، او زي ما معظمنا بنقول ان هو ملح الطعام اللي هو كلوريد الصوديوم. ده المشكله الاساسيه اللي موجوده عندي. لما بتبدا تنزل الاملاح للتربه يا جماعه، تبدا الاملاح دي تتأين. يعني ايه تتأين؟ يعني تنفصل الشحنات الموجبه عن الشحنات السالبه. يعني كلوريد الصوديوم اللي هو رمزه الكيميائي NaCl، ايون الصوديوم موجب وايون الكلور سالب، تبدا تنفصل الشحنات الموجبه عن الشحنات السالبه. وعارفين ان حويبات التربه ذات شحنه سالبه، فبيبدا ينجذب ايون الصوديوم، ينجذب الى حويبات التربه، ويبدأ ينتشر حوالين منطقة الجذور، يزداد عنصر الصوديوم أو أيون الصوديوم حول منطقة الجذور، ويمنع الجذر من امتصاص المياه والعناصر الغذائية وينقلها للنبات، ويبدأ يتوقف النبات عن أنه يحصل فيه مشاكل كبيرة جدا. دي المشكلة الأساسية اللي موجودة عندي يا جماعة. طيب، الحل إيه بقى للمشكلة دي؟ الحل للمشكلة دي يا جماعة إنك أنت تستخدم نترات الكالسيوم. يبقى موضوعنا النهاردة يا جماعة الأساسي لحل ملوحة التربة هي نترات الكالسيوم اللي رمزها الكيميائي CaNO3. عنصر الكالسيوم هنا يا جماعه، او ايون الكالسيوم هنا، يحمل شحنتين موجبتين، وعنصر او ايون عنصر النترات يحمل شحنه سالبه واحده. لما تبدا اضافته مع مياه الري، تبدا يتأين هذا المركب اي تنفصل عن بعضه، يبقى تنفصل الشحنات الموجبه عن الشحنات السالبه. عنصر الكالسيوم يحمل شحنتين موجبتين،
عنصر الصوديوم يحمل شحنه موجبه واحده. يبقى عنصر الصوديوم اللي متكون حوالين منطقه الجذور يحمل شحنه موجبه واحده. هنا يبدا يتجه عنصر الكالسيوم، يبدا يتجه مباشره الى منطقه الجذور ويحل محل عنصر الصوديوم، لان هنا اقوى من عنصر الصوديوم اللي بيحمل شحنتين موجبتين. هو اقوى من عنصر الصوديوم، يبدا يطرد عنصر الصوديوم من حوالين منطقه الجذور ويحل محله. وبقى سهل عندك دلوقتي انك انت لما تزود شويه ميه يبقى الموضوع عندك سهل جدا، وانت عالجت المشكله بشكل بسيط جدا ومن غير ما تكلف نفسك في توارد ملوحه او مصححات الملوحه. لان معظم سواء توارد الملوحه او مصححات الملوحه يا جماعه اللي بتستخدمها شركات المبيدات بتحتوي على المركبات دي، يا اما بتحتوي على الكالسيوم او بتحتوي على عنصر الكبريت. وشرحنا قبل كده عنصر الكبريت برضه ودوره في علاج ملوحه التربه. كده يا جماعه اتكلمنا على المركب الاساسي والسهل والموفر معاك اللي انت هتستخدمه في ملوحه التربه وهو نترات الكالسيوم. واتكلمنا قبل كده يا جماعه عن عنصر الكالسيوم وازاي تستخدمه الطريقه الصحيحه لاستخدامه. ولازم ترجع للفيديو بتاع الكالسيوم ده يا جماعه عشان تعرف تستخدم الكالسيوم ازاي، شارحين فيه الموضوع بشكل مبسط وشكل مفصل. تقدر ترجع له وتتابع الفيديو لغايه اخر عشان تعرف ازاي تضيف الكالسيوم بشكل سريع او بشكل صحيح وتستفيد منه بشكل كامل. ده كان الطريقه الصحيحه لعلاج ملوحه التربه لو انت زارع نباتات. طب لو انت مش زارع نباتات يا جماعه، لو انت لسه ما زرعتش، ايه هي العوامل اللي انا اتبعها عشان اعالج ملوحه التربه اللي موجوده عندي دي؟ لو انت عندك نسبه الملوحه في التربه عاليه جدا يا جماعه، عاليه جدا، وعايز ان انت تعالج ملوحه التربه قبل ما تشتغل فيها ازاي؟ هتضيف الجبس الزراعي يا جماعه اللي هو كبريتات الكالسيوم بمعدل ايه بقى؟ بمعدل من 2 لغايه 4 طن للفدان، بمعدل من 2 ل 4 طن للفدان. وهتضيفه وتبدا تضيفه وتبدا تحرث الارض وتغمر الارض بالميه وتصفيها. تمام؟ تركز معايا في الكلام ده. تغمر الارض ميه وتصفيها مره، وتسيب، وبعد 3 4 ايام تغمرها ميه وتصفيها. وبعد كده يا جماعه تبدا تحرث الارض بتاعتك وتضيف السماد العضوي. كمان السماد العضوي ده يا جماعه بيقلل من ملوحه التربه. يبقى كبريتات الكالسيوم اللي هو الجبس الزراعي بيقلل من ملوحه التربه، السماد العضوي بيقلل من ملوحه التربه. كمان يا جماعه تحاول ان انت بقدر الامكان تشتري او تزرع اصناف المتحمله للملوحه، خصوصا لو انت عندك التربه عندك ملوحتها زياده. في عندك اصناف بتحمل الملوحه واصناف متوسطه الملوحه واصناف ضعيفه التحمل للملوحه، فتركز اول الصنف اللي انت بتزرعه يا جماعه لو انت هتشتغل في الزراعه. كمان يا جماعه تزرع على مساطب عاليه او على خطوط مرتفعه، تبدا تزرع النباتات على خطوط مرتفعه. كمان يا جماعه طريقه الري مهمه جدا، طريقه الري في علاج ملوحه التربه. انك انت لو بتروي غمر او بتروي نقاط، الزراعه بالتنقيط يا جماعه هتبقى سهل جدا انك انت تتعامل مع الملوحه الموجوده عندك في التربه، عشان انت هتبدا تضيف نترات الكالسيوم بشكل اسبوعي او كل 10 ايام تبدا تضيف نترات الكالسيوم، او انك انت يوميا هتروي تدي ميه حوالين منطقه انتشار الجذور، ودي تعمل عمليه غسيل للاملاح الزائده اللي موجوده حوالين منطقه انتشار الجذور، وبتسهل لك من امتصاص العناصر وامتصاص المياه اللي موجوده في التربه. ده كان موضوعنا النهارده يا جماعه عن ملوحه التربه. ان شاء الله في الفيديو القادم هقول لحضرتك على النباتات والاصناف اللي بتتحمل الملوحه والاصناف التي لا تتحمل الملوحه. اتمنى ان اكون قدمت لكم معلومه مفيده، واتمنى انكم تشتركوا في القناه وتفعلوا زر الجرس ولايك يا جماعه للفيديو لو عجبكم. شكرا لحضراتكم، تحياتي.